السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح وتكونوا بخير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله راح نشارك معكم ان بلا كنديان. حنشارك معكم هاد الاكله الشعبيه الكنديه اللي راهي دايره حاله هنايا في الجزائر اون الجيري. كاين بزاف ناس اللي يعرفوها، اسمها لي بوتين. راهم يبيعوها في لي ريستو ما في لي بيتزيريا، دايره حاله كيما قلت لكم. كاين بزاف ناس يخرجوا باش يتناولوها. انا اليوم حنشاركها معكم بطريقه بزاف سهله، والبنه تاعها راح تكون مضمونه. هاد لو بلا ما ياخذش كامل وقت في طريقه التحضير ديالو، والبنه ديالو واو بزاف بزاف بنين. فوالا هو سو فورم دان غراتان بصح بطريقه مختلفه. هكذا بلا ما نطول عليكم نروحو نكتشفوا كيف لي زانغريديون ولا بريباراسيون تاع هاد لي بوتين. بسم الله نشوفوا لا ريسيت تاعنا واش فيها كوم انغريديون. عندي هنايا اون كونتيتي تاع البطاطا، قشرتها بيان سور وقسمتها كيما نديروا لي فريت. يقسموا البطاطا تاعكم بشكل خشن، لي فريت تاعكم يكونوا شويه خشن. درت لها شويه ملح، وبالنسبه للكميه تولي ليكم بيان سور. هنايا عندي اون كونتيتي مصدر تاع الدجاج، كيف قسمته بشكل صغير هكذا دي بتي كاري. فوالا توجور كيما نقول لكم لا كونتيتي تولي ليكم على حساب عدد افراد الاسره ديالكم بيان سور. هنايا عندي نص حبه بصل قسمتها بشكل صغير. عندي هنايا لا شابلور. هنا عندي ان ميلونج بين فرomاج شيدار وفرomاج موتزاريلا. عندي هنايا اون بواط تاع فرomاج ريجيم. بالنسبه لي زيبيس نحتاجو شويه ملح، شويه فلفل كحل، فلفل عكري وشويه زنجبيل. هنايا عندي زوج مغارف كبار تاع ماكله تاع الزيت. وبالنسبه لاصوص تاع الفرomاج اللي حنخدموها كيف نحتاجو نص لتر تاع الحليب، زوج مغارف كبار تاع ماكله تاع لا فارين. وهنايا عندي ان مورسو تاع فرomاج بلون، وبيان سور نحتاجو مغرفه كبيره تاع ماكله تاع الزبده. اول حاجه هنايا نبداو نخدمو كيف التتبيله تاع الدجاج. ندير هادوك لي زيبيس كما قلت لكم، استعملت الملح، فلفل الكحل، فلفل عكري وزنجبيل. نزيد على لي زيبيس ديالي هذيك لا كونتيتي تاع الزيت، ونزيد عليهم هنايا هذيك لا بواط تاع فرomاج ريجيم. بالنسبه لي ماشي متوفر معاها فرomاج ريجيم تقدر تعوضو بياغورت ناتور، سي لا ميم شوز، سي جوست باش يخلي لنا البولي تاعنا ولا لا فيوند يخليوهم طريين. فوالا هنايا نحرك كامل هاد لا ماريناد ديالي كيف ما استعملتش هنايا لا موتارد، هاد التشرميله ما فيهاش لا موتارد. فوالا هنايا جبت هادوك لي مورسو تاع صدر تاع الدجاج اللي قسمتهم مرصوات صغار كيما قلت لكم، نحطوهم في هذاك لو ريسيبيون اللي خدمنا فيه هاد لا ماريناد، ونخلطوهم بيان باش يشربوا لنا كامل البنه تاع لي زيبيس. فوالا الطريقه المعروفه تاع لا ماريناد. هنايا بعد ما خليت هادوك لي مورسو تاع البولي ديالي يشربوا لي شويه ديك لا ماريناد حوالي نص ساعه هكا، كل وحده تخليهم على حسب الوقت اللي عندها. هنايا نبداو نديروهم في لا شابلور هكا، نرمدوهم بيان في لا شابلور ونحطهم دون اون اسيات. فوالا نمروهم كامل بلا شابلور حتى نكملو كامل لا كونتيتي اللي عندنا. فوالا لا شابلور ديالي هنايا راهي مدوزنا، درت لها شويه ملح ودرت لها شويه فلفل الكحل، ودرت لها ثاني كمام شويه زنجبيل. يعني لي زيبيس اللي درتهم في التتبيله تاع الدجاج عاودتهم في لا شابلور باش ما تجيناش سانطه. بيان سور ما نكتروش الملح، حاجه باينه. انا نكملهم كامل بلا ميم فاصون، ندير لهم لا شابلور حتى تخلص لا كونتيتي اللي عندي. هنا كيما راكم تشوفوا معايا بعد ما رمت كامل هادوك لي مورسو تاع الدجاج ديالي بلا شابلور، هنايا سخنت الزيت وراني نحط فيهم باش نقليهم. هنايا في جهه واحده اخرى في مقله حطيت كميه قليله برك تاع الزيت. هنا حنضيف عليها هذيك نص حبه بصل اللي قلت لكم قسمتها لي مورسو صغار. فوالا هنايا بعد ما تكرمل لي كامل هذاك البصل خليته تقلى مليح حتى ولا دوري، ما زدتلو حتى اضافات ني لي زيبيس ني حتى حاجه. فوالا غير في الزيت. هنايا كيما راكم تشوفوا معايا عندي هذاك الريسيبيون اللي درت فيه لا ماريناد تاع الدجاج، بقات لي شويه لا ماريناد لداخل هذيك التتبيله، ضفت لها شويه ما باش نمرق به هذا البصل. فوالا فوالا لا بها قلت لكم البصل ديالي ما راح نزيد له حتى اضافات ني لي زيبيس ني حتى حاجه، باسكو ديجا هذيك لا ماريناد
بقات لي شويه في الريسيبيون. فوالا هنايا نخلو هاد البصل يطيب في هاد لاصوص باسكو راح نحتاجو في لو بلا تاعنا تاع اليوم هاد لاصوص. فوالا هكذا راهو ندوزن وراهو نتبل اون ميم طون، نخلوه يطيب في غردو. هنايا حنوجد معكم لاصوص تاع الفرomاج في كاسرونه ثقيله، ندير هذيك الغرفه كبيره تاع ماكله تاع زبده، نخليها تذوب بيان سور. بعد ما درت لي الزبده نضيف عليها هذوك 2 مغارف كبار تاع ماكله تاع فارينه. لا بريباراسيون تاعها بزاف سهله، شغل كيما نخدموا لاصوص بيشاميل، ونبداو نحركو بيان هكذا، نحمصو بيان الفارينه تاعنا باش طيب. وهنايا بديت نضيف عليها الحليب غير بالعقل. فوالا استعملت انايا غير نص لتر، راح نخدم كميه صغيره برك. فوالا وميم طون نحركو باش ما يجوناش هذوك لي غرومو. فوالا هنايا نقعد نحرك في هاد لاكريم ديالي، ما نغفلش كامل عليها باش ما يجونيش هذوك لي غرومو دوك الحبيبات تاع الفارينه. فوالا السوها غير بدات تختار معانا، نضيفو عليها لا كونتيتي تاع الفرomاج. من جهه واحده اخرى راني نقلي هنايا في البطاطا باش نكمل لو بلا ديالي. فوالا هنايا بعد ما طابت لي لاصوص فرomاج ديالي، هنايا ندير لها رشه برك تاع الفلفل الكحل، ما نديرلهاش الملح باسكو حنستعمل فرماج. وهنايا ندير لها مورسو تاع فرomاج بلون. هنايا نحرك بيان حتى يذوب لي داك الفرماج مع السخانه تاع لا كريم. الوغ هنايا كلش راه واجد باش نبريباريو لي بوتين تاعنا. هنايا عندي هذيك لاصوص تاع فرomاج راهي واجده، هنا تانيك عندي هذيك لاصوص تاع البصل مع لا ماريناد راهي واجده تانيك. هنايا عندي لي كوب تاع البولي ديالي، قليت هنايا البطاطا، وعندي هنايا لو ميلونج تاع فرomاج. الوغ ما بقى لي نديرو غير لو مونتاج. اول حاجه نديروها نجيب لي بلا ديالي، ندير عليهم هذيك لاصوص فرomاج اللي خدمناها كيف لاصوص تاعكم، سيو ما ديروهاش خاتره. فوالا باش لو بلا تاعكم ما يجيكمش ثقيل، ديروها شويه جاريه يعني ليجيرمون. فوالا نسقو في لو فون تاع المول، نديرو شويه لاصوص فرomاج، نمشوها كامل. من بعد نفرشو لا كونتيتي تاعنا تاع لي فريت. فوالا كيما قلت لكم البطاطا تاعكم سيقسموها خشينه شويه. فوالا هنايا راني بديت ندير لاصوص تاع البصل فوق لي فريت ديالي. فوالا نمشوها كامل. هنا كيف بديت ندير في الفرomاج ديالي. فوالا قلت لكم درت ان ميلونج بين فرomاج شيدار و فرomاج موتزاريلا، رابيتهم بلا غاب رقيقه. فوالا بلا كاين بزاف اخواتي تسالوا على الفرomاج موتزاريلا، انا استعملت هذا. فوالا راكم تشوفوا فيه 250 غرام، شريته ب 36000. فوالا شريتو انايا هنايا وين نسكن 36000. نتوما سا ديبون كل جهه كيفاش يبيعوه. هنا كيف مازالني ندير في لو مونتاج تاع لو بلا تاعنا، راني نضيف هذوك لي مورسو تاع البولي اللي قليناهم كيف. بالنسبه للدجاج تقدروا تعوضوه بلا فيونداجي وشنو طيبوه بإن صوص طوماط. فوالا كاين دو ميثود كيفاش يطيب هاد لو بلا. هكذا نستفوهم بيان. وهنايا من الفوق نزيدو على داك البولي ديالنا لاصوص تاع فرomاج اللي خدمناها كيف. فوالا شربوهم مليح هكذا. وهنايا اون ديرني نزيدو لهم طبقه مليحه تاع الفرomاج. هاد لو بلا يحب بزاف الفرماج. فوالا وهنايا كما قلت لكم هاد لو بلا، هاد الطبق الشعبي الكندي تاع كندا، راهو داير حاله هنايا اون الجيري في الجزائر. كاين حوانت كيما نقولوا سبيسيو بور هاد لي بلا. فوالا كاين دي بيتزيريا، كاين دي فاست فود يخدموا سبيسيالمون هاد الماكله، وكاين ميم تانيك دي فامي يروحوا باش ياكلوا هاد لو بلا باسكو بزاف بنين هايل. فوالا انايا راني عطيته لكم بمقادير سوا وعطيت لكم الوصفه الاصليه هكذا باش تجربوها في داركم وتجربوها ميم تانيك لولادكم. نتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم. كيما شفتوا معايا في هاد لو بلا، ولا ميم نقدروا نقولوا عليه ميم غراتان، كلش راهو طايب. انا حندخلو للفوق، شعلت له شويه الفوقانيه جوست باش يتكراتينا داك الفرماج ويذوب، ونتلاقاو ان شاء الله بعد ما يوجد. هاليك هنايا لو بلا تاعنا تاع اليوم اللي قلت لكم اكله شعبيه كنديه لي بوتين.
راهم واجدين. هذا وين خرجتهم من الفوق. هذيك لا كونتيتي تاع لي زانغريديون اللي وريتها لكم خرجت لي هكذا دو بلا يكونوا كبار شويه، وزاد خرجت لي تانيك هاد لو بلا انديفيدوال. فوالا لا فارس اللي بقات لي درتها في هاد لو بلا، يعني خرجت لي كميه لاباس بها ما شاء الله. ريحتهم راهي تشهي، شهيتكم ان شاء الله في الجنه. نشوفوا كيفاش جاونا من الداخل. بسم الله. راهم شويه سخونين. هذا خرجتهم من الفوق. شوفوا كيفاش يجوا. هذاك الفرomاج راهو يلصق. فوالا على بالنا بلي فرomاج تاع الموتزاريلا يجي شغل يتجرد. فوالا هاهملي كيفاش جاونا الشكل النهائي ديالهم. فوالا هكا باش تبان لكم بيان. شوفوا داك الفرomاج كيفاش يجي. هذا الفرomاج كيما قلت لكم موتزاريلا يدير لنا هذا الشكل. فوالا من الداخل كيفاش جا ما شاء الله ماشي ناشف، هايل. نتمنى ان شاء الله تجربوه وينال اعجابكم. هكذا تولوا تجربوهم في الدار لولادكم بلا ما تروحوا تشروهم ايغ. فوالا فوالا هكا كيفاش يجوا. نوريكم من قريب. نتمنى ان شاء الله تجربوهم وتنجحوا فيهم. البنه تاعهم صدقوني خير من تاع برا 1000 فوا. فوالا نتمنى ان شاء الله تجربوهم وتدخلوا لي رايكم في لي كومونتير. الوغ هذه هي لا فيديو تاعنا تاع اليوم اللي كانت لي بوتين. نتمنى ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. الى عجبتكم ما تنساونيش بان جيم ان كومونتير ان بيتي بارطاج، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفه جديده. مع السلامه.